ومن الأمثلة على ذلك أنه إذا اشتد البرد مع ريح تؤذي الناس فإنه يجوز للإنسان أن يجمع بين الظهر والعصر وبين المغرب والعشاء، لما ثبت في صحيح مسلم عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم جمع في المدينة من غير خوف ولا مطر. قالوا لابن عباس: ما أراد إلى ذلك؟ قال: أراد أن لا يحرج أمته، يعني أن لا يجعلها في حرج. وهذا يدل على أن الحكمة من مشروعية الجمع إزالة المشقة عن المسلمين، ويدل على أنه إذا لم تكن مشقة فإنه لا يجوز الجمع. والمشقة في البرد إنما تكون إذا كان معه هواء ريح باردة. أما إذا لم يكن معه هواء فإن الإنسان يتقي البرد بكثرة الملابس ولا يتأذى به. ولهذا لو سألنا سائل: هل يجوز الجمع بمجرد شدة البرد؟ لقلنا: لا يجوز إلا بشرط أن يكون مصحوبا بريح باردة تؤذي الناس، أو إذا كان مصحوبا بنزول الثلج، فإن الثلج إذا كان ينزل يؤذي بلا شك، فحينئذ يجوز الجمع. أما مجرد البرد فليس بعذر يبيح الجمع. فمن جمع بين الصلاتين لغير عذر شرعي فإنه آثم، وصلاته التي جمعها إلى ما قبلها غير صحيحة وغير معتد بها، بل عليه أن يعيدها. وإذا كان جمع تأخير كانت صلاته الأولى صلاة في غير وقتها وهو آثم بذلك. هذه مسألة أحببت أن أنبه عليها، لأن بعض الناس ذكروا لي أنهم جمعوا قبل ليلتين من أجل البرد بدون أن يكون هناك هواء يؤذي الناس، وهذا لا يحل لهم.